صباحو، صباح الورد، صباح النور، صباح الزين، صباح السعادة. ازيكم؟ توحشناكم. كراكم دايرين البنات؟ ان شاء الله راكم ملاح. مانيش نطلع عليكم ولا غير راني مشغولة البنات، والله غير راني طايح اكثر من نايض. حلفت يا 2021 هذا غير نفريها، c'est pour ça مانيش نبان بزاف. ادعوا لنا بالخير وبالتسهيل، يا ربي يسهل علينا. هذا ما كان. نتوما طمنوني عليكم. والله غير عندي مواضيع عده عده، عندي مواضيع والله غالب ما عنديش الوقت، c'est pour ça بغيت نجاوب على هذيك اللي اعتذرت للشعب الجزائري بعد شهرين او 3 حتى نساو l'affaire. هي جاية تعتذر، بديتي c'est trop tard madame، لا مشي بطيتي شويه. ها هاو كيفاه شهرين كاع ولا 3 بعد اعتذرتي؟ لا ما اعتذرتيش على حمان الدم ولا النفخة ما تخليكش. ها دافع كبير، ما تطيحيش من العود كاع انتي. واللي يبغي يقدم الاعتذار normalement كي نبغي نقدم الاعتذار وخاصة من الشعب، يا بنت la classe، يا بنت الاتيكيت، يا بنت الدبلوماسية، يا اللي تعرفي الاتيكيت، من مبادئ الاتيكيت و la classe والاحترام هي نزع القبعة عند طلب الاعتذار، سواء لشخص ولا لدولة. انت راكي تطلبي الشعب الاعتذار وبالكاسكيطه، مازال كي مع الكاسكيطه وال dégradé، ما بغيتيش كاع تتخلي عليهم. ها يا عيب والشوم. واللي يطلب الاعتذار بالفرنسي، je suis désolée، لا حبيبتي قوليها بالعربيه، قوليها من القلب. اللي جايتكم سمعتي يا بنت الحلال الاتيكيت باش تطلبي الاعتذار تنحي الكاسكيطه. علاش يعطولك هذاك المثل يقول لك ارفع لك القبعه؟ ارفع لك القبعة معناتها راني نحترمك، يعني من صفات من اتيكيت الاحترام ومن اتيكيت la classe والدبلوماسيه. انت ضربه كاسكيطه جاية تحكي لنا على 2020 واش صرالك. Bon, je suis désolée 2020 vraiment la passé منا مع الاخر. توحشتي التلفزيون، الحق شهر رمضان، توحشتي دوك المسلسلات الفاشلة. شوفي انا اعتذارك لا ينقص ولا يزيد عندي، فهمتي؟ لانه انا ما دخلني في حياتك الشخصيه، فهمتي يا لذيذه؟ ولكن اعتذارك جا متاخر، c'est trop tard. ماشي دروك تكون اعتذرتي على حمان الدم ولا كما قلنا ما طيحيش من العود. انت حاجة كبيره، انت حبه بطاطا كبيرة في مقلة صغيره. الله ينعلك يا الشيطان. ان دبري راسك، شوفي الشعب الجزائري لا يقبل اعتذارك حبيبتي. الحق رمضان توحشتي ال buzz، ها شتي البلبلة سكتت عليك، بغيتي تعاودي تطلعي الترند، بصح là c'est fini. طلعوك خطره بالشوهه ça y est. حنا الجزائريين كتعرفين دمنا حامي، وبغيت تستعطفي ذاك الشعب مسكين اللي مسكين اللي جاء الهوا اللي جاي يديه المخلوق، عرفتها باللي حنين ما يطيقش. كراي صاحبتك لقيا ماهيش قاع تبان، راه غير توحه. المهم البنات هذه هي، خليكم غير بغيت نرد على هذيك الفنانة زوج دورو تاع اللي توحشت ال buzz، توحشت رمضان، توحشت المسلسلات الفاشلة. على كل حال فاشلة وتبقى فاشله. توحشت مسكينه، توحشت تمثل هذاك التمثيل تاع واش راكي يما راكي مليحه. بقات هذاك الشعب حنين مسكين، عرفوا له، عرفت له ال point faible مسكين. قال لك الجزائر جمالها بجمال يوسف وحزنها بحزن أبيه وحكومتها بفساد إخوته. والله العظيم قلعي الكاسكيطة واعتذري من القلب، اعتذري اعتذار رسمي للإخوة الشعب الجزائري، وهزي ال drapeau هكا في قلبك وعينيك يتغرغروا بالدمعة ويقولي سمحوا لي خاوتي، ماشي je suis désolée en français. غير مقبولة حبيبتي. تهلا في روحكم عزيزاتي. غادي نديكم نضربوا معايا واحد الدويره شوية في برد الحال، راه البرد ماناش كاع نخرجوا ونضحككم. البارح زلقت واحد الزلقه، طحت فرشخت، راني مسلوخه، ما خليت ركابي ما خليت، طاحت لي la tension ولا ما على باليش برا ولا ما على باليش، توقفوا عليا الغاشي. حيه كبيرة زلقت، كان الجليد في الارض ماشي la tension حوايج. ومن جديد إلى اتصالاتكم على المباشر. ألو مساء الخير. الو. مساء النور، مساء احلى. اذاعة البهجه. الحمد لله بارك الله. نحيي الاخ غيمو ونشكره بزاف على الاستقبال اللي هو باش نقول لك على غيمو بلي نحكي. اذاعة البهجة ولا تونس؟ ما شاء الله عليه ريمو. رجعتينا. نعم تفضلي هدى. رجعتينا والله، صدقيني انا ça fait longtemps ما دخلتش لتونس ورجعتينا. تونس. وحيتي فينا، ايش باش نقول لك والله صدقتي. المهم البنات حنا نخليكم نبقى على خير، تهلاو في روحكم، الخبز طيب العشاء. كل قلبي. صدقيني انا توحشت رمضان صافي. كاع توحشنا رمضان، راه قريب ان شاء الله، mois d'avril بإذن رب ان شاء الله العالمين. هذا العام تروحي يعني. شهيت les éclairs على وحده، les éclairs s'il te plaît. شوفوا ال mille-feuille، les éclairs الاخرى tarte au citron تاع بكري، هذيك اللي كنا ناكلوها في الجزائر. زيد voilà البنات، les éclairs والخبز الميلفاي. يا اختي توحشت. هذه هي وني رايحة للدار، c'est bon، ضربت طويلة ما كي البرد، les gants تاعي راهم في جيبي، تامنوا نربى غير بيجاما والاخر ça va، راه شوية خفرانه. انا كي نوض الصباح نصيبو الجليد. تعرفوا قلت لكم البارح، تعرفوا ضحكت واحدة الزلقه، فرتشخت واحدة تفرتشيخه في الزنقه، مزيانه كان واحد، كانوا غير واحد اللي جاب ساكين جاو يجروا ليا، قسما بالله. sympa la boîte تهبل، en plus rose féminine. هاتوت غدوه الناير. شكون توحش الحديقه؟ عندك بزاف ما جبتكمش منا، مانيش كاع نخرج، كترني البرد الشيرات، متت، تعرفوا الجليد راه. وغدوه الناير ان شاء الله راني préparée ندير شخشوخه. حنا نقولوا الرقاق في الحق في بلادنا الرقاق، بصح ماشي باين ندير الرقاق، باين ندير مسمن ونفتته وندير المرقه بالدجاج والحمص تاعنا تاع الغرب. حنا ما ندير الرقاق، بصح هنايا ما كانش منين نجيبو. المهم هذه هي، على بالكم يدي جمدو، راني بلا les gants نصور لكم parce que باش نطفي ونشعل في التليفون. متت متت يا جدكم. allez bye bye الحب.